البنات، مرحبا بكم كما العاده في قناتكم مع هناء. نتمنى انكم تكونوا بالف خير وبصحه جيده ان شاء الله. هذا الفيديو هذا غنشوفوا طريقه تحضير خبز تورتيلا او خبز اللي كنصيبوا به لي ساندويش ولا كنصيبوا به لي تاكوس، اللي تيجي رائع في الحقيقه وتيجي بنين وما تيتهرس ما حتى شي حاجه ملي كنبغيو نقادو به لي تاكوس. غنحتاجو فيه مقادير سهله اللي غنحتاجو فيها. عندي هنا 3 الكيسان بقياس العنبه دائما ديال الدقيق فورس، واحد كاس ديال السميده رقيقه ماشي الفينو، السميده رقيقه كاس. دونك عندنا 3 الكيسان ديال فورس وواحد كاس ديال السميده رقيقه. عندي معلقه كبيره ديال الزيت البلديه، وعندي معلقه كبيره ونصف من الخميره فوريه اولا الخميره المعجونه. عندي معلقه كبيره مملوءه جيدا بالزبده، وعندي هنا 2 معالق كبار ديال الحليب غبره. ما كانش متوفر تقدروا تعجنوا العجين ديالكم بالحليب. وعندي قبيصه الملح. هادو هما المقادير اللي غنحتاجو فيهم لهذا الخبز ديال التورتيلا. وما نطولش عليكم، نبداو بطريقه التحضير. ناخذ واحد الاناء ولا واحد البول اللي غادي ندير فيه، ناخذ واحد الغربال غندير فيه الدقيق 3 الكيسان، نحاول نزيد لكم شويه باش تشوفوا الكاميرا. غنضيف ليه كاس ديال السميده رقيقه، غنضيف ليه 2 معالق كبار ديال الحليب غبره، وغنضيف معلقه كبيره ديال الزيت البلديه. هاد الخبز هذا كيميزو هنا هاد الزويته البلديه وهاد الزبده اللي كتجي كتعطي واحد الطراوه للعجين رائعه وكتخليه يجي طري. كنضيفوا معلقه كبيره ديال الزبده والخميره الفوريه كذلك. كلشي كنديروه في لقه واحده. غنجيب العجانه ديالي دابا ولات كتسهل علينا كلشي. هاد العجانه تقدروا تعجنوا بيديكم، اللي ما توفرش عندكم تقدروا تعجنوا بيديكم، ماشي مشكل، بحال غير هي اللي عندها من الاحسن كتربح الوقت. وغنديروا الماء اللي غادي يعجن لينا العجين. نجيب الماء صافي، وغنبدا على بركه الله. بسم الله. خلطوا لنا ناشف، وغنبدا نحط الماء بشويه بشويه. واحد العجينه اللي هي متماسكه ما تكونش جاريه بزاف. صافي بركه هي تعجن مزيان. غادي يخمروا، مازال غادي نطلقوهم بالمدلك
يعني غيزيدوا في الحجم ديالهم. بعد ما قديتهم في واحد السريبيسه نقيه بطبيعه الحال ورشيتها بشويه ديال الدقيق، وغادي نبدا بالاولى نرش شويه ديال الدقيق وغنبدا نطلق فيها بهذا الشكل. غتطلقوه بشكل طولي ومن بعد عاوتاني تطلقوه على العرض باش تحصلوا على الشكل دائري. هذه هي الحيله باش تحصلوا على شكل دائري، باش ما تبقاوش متبعينها هكا وما كتجيش في الاخير بشكل دائري. دونك تمشيو بالطول هكا صافي، وتعاودوا تقلبوها وتمشيو بالعرض. كنظن انه كيبان لكم. نقاد لكم شويه الكاميرا، ما عرفتش واش تيبان لكم مزيان. سي بون صافي. وغنبقى غنستمر بهذا الشكل هذا، ودائما تستعملوا بشويه ديال الدقيق باش ما تلصق لكمش. تحاولوا ترقوها ما امكن، هي كل ما كانت رقيقه كل ما كيجي زوين، هو ضروري خصو يكون رقيق بزاف. خاصكم تحاولوا تبقاو ترقوه حتى يبان لكم الطبق ديال العمل، عفوا حتى يبان لكم سطح العمل اللي كتخدموا عليه من تحت، حتى يبدا يبان لكم بهذا الشكل هذا. ها هو بدا تيبان دابا. هذا الخبز هذا تيجي رائع، تقدروا ديروا به لي طاكوس كما قلت لكم، تقدروا ديروا به غير دي ساندويتش، تعمروهم باي حاجه. انا غادي نعمرو معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي ندير لكم حشوه ديال الطاكوس بهذا الخبز هذا. صافي بركه عليها. تحاولوا تطلقوها مزيان، تاكدوا انها طلقات حتى من الجوانب، تطلق ما امكن. صافي بهذا الشكل هذا هاي طلقات كما كتلاحظوا. راه كيبدا يبان لكم سطح العمل من التحت ديالها، نتوما كي كتجي رقيقه بهذا الشكل هذا. صافي وغادي نبدا نطيب بوحده بوحده. انا كنطيب في هذه، وفي اثناء انني كنطيب في هذه الاخرى حتى هي كنطلقها بين ما تكون هذه طابت الاخرى نكون ديجا طلقتها، وغنستمر بهذه الطريقه وهانتوما معايا. هاهي حطيتها في المقله، غير بداو يبانوا لنا هاد الفقاعات بداو تيخرجوا. صافي نقلبها للجهه الاخرى. ندوز للثانيه.
هنا من بعد ما حطيتها في المقله. بالنسبه للمقله تقدروا تخدموا بالمقله الثقيله، انا خدمت بمقله ثقيله ديال مسمن. تقدروا تخدموا بالمقله اللي عندكم، مقله ديال الطفال حتى هي تخدموا بها ماشي مشكل، تكون مقله ما كتلصقش حتى هما راه تيطيبوا فيها زوينين. المهم العافيه ما تجهدوهاش وما تخليوهاش مهيله بزاف، تكون النار متوسطه، وغير يبداو يبانوا لكم هاد الفقاعات بهذا الشكل صافي وتقلبوها. راه دغيا دغيا تيطيبوا، ما تياخذوش معكم الوقت نهائيا. هنا صافي هما بداو كيبانوا ليا دوك الفقاعات، نقلبها باش طيب من الجهه الاخرى بهذا الشكل، ومره مره ندوروها بحال هكا. ملي تقلبوها تقريبا واحد 30 ثانيه وتحيدوها من فوق المقله، راه ما كتاخذش الوقت نهائيا. صافي هنا مره كندورهم بحال هكا صافي. بارك عليهم، بارك عليها. غادي نهزها دابا نحيدها. هذا هو الطياب ديالهم، راه ما كيطيبوش، هذا هو الطياب ديالهم، ما كيتحمروا بحال هكا صافي، حيت مازال كتبريسيوهم في البريصه باش يلاه كيجيوكم هما هذوك. وها هما الخبز طورتيلا ديالنا واجد، كيجي رائع وكيجي غزال وخفيف، وتخدموا به دي ساندويش مثلا. ديروا الساندويش هنا، ديروا عفوا الحشوه هنا مثلا اللي بغيتو الكفيته ولا اللي عندكم، وطويو بهذا الشكل هذا صافي وتبريسيوه. اولا بغيتو ديروا به دي تاكوس كديروا الحشوه هنا. دابا نديرو معكم ان شاء الله في الفيديو القادم. وكطويو بهذا الشكل هذا، الجناب بهذا الشكل وهاد الجنيبات على هاد الشكل هذا صافي، كيتبريسيو كيجي رائع وكيجي بنين وخفيف، وما كاين ما احسن من حاجه الدار، وكيجي حسن من ديال الزنقه. انا جربت ديال الزنقه وما عجبنيش، وقلت علاش لا نشارككم هذا ديال الدار اللي كيجي رائع. هانتوما كتلاحظوا كيجي ورقه ورقه وكيجي خفيف. هانتوما ها، وغنوريكم الطريقه ديال الاحتفاظ به في الكونجيلاتور باش تخدموا به الا درتو كميه كثيره باش تبقى عندكم في الكونجيلاتور وقت اللي بغيتوه كتجبدوه وكتخليوه يطلق وكتخدموا به عادي، كتعمروه وكتبريسيوه في البانيني. هانتوما كتلاحظوا راه كيجي رائع، كيجي هانتوما كتلعبوا به في يديكم كما بغيتوه. شفتوا كيرجع الشكل ديالو، كيجي غزال. نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم عفوا. والبنات راه ما كتفعلوش الجرس، بالنسبه للناس كيقول لي ما كتوصلوش في الجديد، راه ما كتفعلوش الجرس، داكشي علاش. الا كنتو اول مره غتدخلوا القناه ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر اشتراك وتضغطوا على زر جرس باش توصلوا دائما بالجديد. وهانتوما معايا باش نوريكم الطريقه ديال الاحتفاظ به في الكونجيلاتور. هانتوما هنا بالنسبه كتخدموا يا اما بالسلوفان اولا بالبلاستيك الغذائي، تقطعوه حتى هو طريفات على شكل، على كل حبه تقريبا تقطعوا ليها الطريف ديالها. اولا لا عندكم بحال هذا الرولو هذا حتى هو مزيان. المهم ضروري تحطوهم ببلاستيك غذائي. كناخذوا بلاستيك كنفرشوه بهذا الشكل هذا، وغادي ناخذ الخبيزه ديالي ديال الطورتيلا بهذا الشكل وكنحطها بهذا الشكل هذا. كناخذ واحد السكين وكنحاول نقطع بقياس غنحتاج ديال البلاستيك بهذا الشكل صافي بهذا الشكل هذا. وكنعاود عاوتاني نغلفها من الفوق عاوتاني بالبلاستيك غذائي. كما كتلاحظوا كنحاول انني نغلفها بهذا الشكل من جميع الجوانب بهذا الشكل. خاصنا حنا الهدف ديالنا من هذه العمليه هذه هو ما خاصش وحده تقيس الاخرى باش يبقاو طريين ويبقاو مجموعين. صافي كناخذ عاوتاني الخبيزه الثانيه كنعاود نحطها فوق منها، ما عرفتش واش تيبان لكم مزيان ولا لا. هانتوما كتلاحظوا خلفت هذيك بالبلاستيك، كنعاود عاوتاني نحط وحده اخرى
ونعاود ندير فوق منها بلاستيك غذائي على هذا الشكل. بهذا الشكل نحاول نغلفها بسيطه بهذا الشكل. ونوضعها فوق منها وغنمشي بهذه الطريقه هذه حتى نكملهم كاملين. ضروري تفرقوا بكل وحده مع الاخرى في البلاستيك غذائي ضروري. ملي تبغيو تجبدوا من بعد غادي نعاود نديرهم في بلاستيك اخر ونسدو عليهم مزيان في البلاستيك اللي غادي تجمعهم ليا كاملين. وملي نبغيهم غنحاول نجبد، مثلا بغيت هذه غنحاول نجبدها بالبلاستيكه ديالها من البلاستيكه الكبيره بهذا الشكل هذا. نخرجها بالبلاستيكه ديالها ونحطها تطلق. مثلا بغيتو تخدموا مثلا بثلاثه ولا اربعه ولا اللي بغيتو، كتحسبوا شحال نحيدها، واحد جوج ثلاثه اربعه، تخرجوهم بالبلاستيكه ديالهم وتخليوهم يطلقوا. ومن بعد والاخرين ضروري في البلاصه تدخلهم المجمد او الكونجيلاتور في البلاصه، ما تخليوهمش يطلقوا، راه كيولي عاوتاني تسمم الحاجه الا كانت مجمده وخرجناها وعاودنا رديناها للمجمد عاوتاني كيكون تسمم. الاحسن غير تخرجوهم تاخذوا اللي بغيتو في البلاصه وهما باقيين الاخرين مجمدين، نرجعوا الاخرين ونخليو هذوك اللي غنخدموا بهم نخليوهم يطلقوا. وملي يطلقوا راه كيرجعوا بحال يلاه مصايبينهم، كتعمروهم بالحشوه اللي بغيتو تبريسيوهم وكيجيو بحال يلاه صايبتوهم يلاه عاد. ونتمنى هذه الفكره تكون نالت الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بجيم وباشتراك. والى اللقاء ان شاء الله في الفيديو القادم بحول الله. مع السلامه.